ضيف حلقتنا لهذا اليوم ضيف المحور أكيد مثل ما شفنا مثل ما شاهدنا. حلقتنا اليوم مخصصة لعيد النصر. ضيفنا وياكم أعزائنا المشاهدين ويانا وإياكم هو مستشار في مجلس النواب العراقي الأستاذ علي عبو الحديدي. إذا تسمعنا أستاذ صباح الخير. صباح الخير عيني ست مريم، صباح الخير واهلا وسهلا بالقناه العراقيه الوطنيه القناه السرياليه. صباح الخير لجنابك الكريم اخي ولك ست مريم. شكرا جزيلا أستاذ. بعد 8 أعوام على التحرير، كيف تقرأ اليوم دلالات عيد النصر على المستوى الوطني والمستوى الإنساني؟ طبعا اليوم مناسبة كبيرة وعظيمة للعراقيين جميعا، اللي هو يوم النصر العظيم. هذا اليوم الذي تحقق نصرا كبيرا على الإرهاب والإرهابيين. كلنا نعلم أن عندما تعرضت المحافظات بعض المحافظات ومنها محافظة نينوى إلى الإرهاب ودخول الإرهابيين إليها، وبعد مرور فترة معينة قامت الدولة العراقية بكل ما تحمله من صفة بتحرير محافظة نينوى، وبمشاركة كل القوات الأمنية من الجيش والشرطة والحشد الوطني والعشائري والبيشمركة وكل القوات الساندة التي أعادت إلى نينوى مكانتها وتحريرها من هذا الإرهاب الداعشي الذي انتهك كل ما تعرضت له نينوى من خسائر وتهجير ونزوح وما إلى ذلك. هذا اليوم أعاد لنينوى مكانتها، عاد للعراق العظيم من شماله إلى جنوبه ومن شرقه إلى غربه نصرا كبيرا على الإرهاب. أمين. أستاذ علي، ممكن برأيك ما الذي يجعل هذا اليوم محطة فارقة في التاريخ الحديث للعراق؟ الصراحة بعد ما تعرضت محافظتنا وبعض المحافظات إلى هذا الإرهاب وإلى هذا التدمير وإلى القتل وإلى فقدان الأمن والقانون في هذه المحافظات، تحقق النصر بتحرير مدنة من هذا الإرهاب. فعندما تحقق النصر أنه أصبحت الحياة كريمة وأصبحت الحياة حرة بعدما تعرضت له محافظتنا إلى التدمير من قبل الإرهاب والإرهابيين. فالنصر هو يحقق أمنية وتحقيق هدف لنا جميعا كي نعيش بهذا البلد آمنين مطمئنين ومسالمين ويسود القانون والأمن في هذه المحافظات. نعم أستاذ علي، حضرتك أحد أبناء محافظة نينوى، ماذا تعنيه لكم العودة اليوم وعودة الحياة إلى الموصل إلى نينوى؟ طبعا أنا كأحد أبناء هذه المدينة العريقة اللي معروفة بشخصياتها السياسية والاقتصادية والاجتماعية، هذه المدينة التي تحب النظام والقانون بعد ما تعرضت له من الأحداث التي مرت بها من القتل والتهجير والتعذيب وما تعرضت له هذه المحافظة، تم إعادة بنائها من جديد من خلال النصر الذي تحقق بجهود القوات العراقية التي حررت هذه المدينة. وبعد تحرير المدينة أصبحت المدينة الآن تعيش باطمئنان وأمان وإعادة الإعمار إليها بعدما تعرضت له. فنحن يعني تواقون لهذا النصر الذي تحقق بجهود كل العراقيين. نعم أستاذ، هل تعتقدون أن التشريعات الحالية كافية لحماية المناطق المحررة من عودة التطرف؟ الصراحة التشريعات اللي احنا كنا نعرف أنه بعد استتباب الأمن وتحقق الأمن بوجود قوات، أصبحت هناك قوات تحمي هذه المدينة، الجيش والشرطة والحشد والبيشمركة والأمن الوطني والاستخبارات، وأن المواطن أصبح هو الرقيب، المواطن هو
الأساس في تحقيق الأمن من خلال تعاونه مع الجهات الأمنية، يتعاون مع كل هذه الجهات بعدما تعرض له من فقدان الأمن والاستقرار في هذه المحافظة. كان للمواطن دور بارز في أن يكون هو الرقيب، وهو الذي يبلغ عن أي حالة أو ثغرة يتعرض لها. يجب تشريع قوانين تشريعية أخرى حتى تحد من ظهور هنا أو هناك بعض الفقاعات من الإرهابيين حتى يتحقق الأمن والاستقرار. فنحن بحاجة إلى تشريعات قانونية أكثر لتحقيق الأمن والسلام والاستقرار في محافظتنا. بكل تأكيد أستاذ علي، حدثنا أكثر أو نحب نعرف بعض التفاصيل عن ملف تعويض المتضررين بعد التحرير. بالنسبة لملف التعويضات، الموصل من نينوى ومدينة الموصل على وجه الخصوص عندما تعرضت إلى أضرار كبيرة أصابها في البنى التحتية والمستشفيات والجسور والطرق وتدمير المدينة وبساحليها الأيمن والأيسر والتدمير الذي حصل في الجانب الأيمن، كل هذا يحتاج إلى تعويض. هناك التعويض، حصلت التعويضات في محافظة نينوى، كان هناك لجنة فرعية في محافظة نينوى قامت بتسجيل وتوثيق المستندات والطلبات للمتضررين الذين تعرضوا إلى خسائر فادحة في ممتلكاتهم، والخسارة الأكبر هم الشهداء الذين ضحوا ونالت المدينة من تدمير بخسائر بالشهداء تعرضت لها هذه المدينة. تعويض الشهداء أولا والمتضررين. هناك لجنة فرعية في محافظة نينوى تستقبل طلبات المواطنين وتقديمها بعدما تأخذ الأوراق المستمسكات اللي يقدمها المواطن حتى يثبت أنه متضرر، ترفع هذه إلى اللجنة الرئيسية في بغداد. وقامت الحكومة المحلية في محافظة نينوى بإرسال في بداية عام 2023 10,500 معاملة أرسلت إلى اللجنة الرئيسية في بغداد لتعويض المتضررين. فكان للمحافظة أيضا دور من خلال ما به السيد محافظ نينوى بأنه تم جلب في بداية عام 2024 وبداية عام 2025 106 مليار دينار عراقي لتعويض المتضررين. ولكن هذا أيضا لا يكفي لحجم الخسائر وفداحة الخسائر التي تعرضت لها المدينة من تدمير مادي ومعنوي، وتعرضت المدينة إلى خسائر كبيرة. احنا نتأمل أن يكون للتعويض دور أكبر بإرسال مبالغ لاحتياجات هذه المحافظة وما تعرضت له هذه المدينة من تدمير البنى التحتية والجسور والطرق وممتلكات المواطنين، ممتلكاتهم وبيوتهم ودورهم. أكثر من كذا ألف دار في نينوى تعرض إلى الخراب، ولا زال الخراب في مدينتي شاهدا وناظرا في الجانب الأيمن، على الرغم من أن هناك يوجد إعادة لبناء بعض ما دمره الإرهاب في هذه المدينة. فالصراحة التعويضات بها بعض القصور من خلال بعض المعوقات اللي موجودة في لجنة المعوقات. هو التدقيق الأمني هذا الذي يؤخر في تعويضات لأبناء هذه المدينة. وكذلك أيضا هناك تأخير إقرار الموازنة. الموصل تحتاج إلى موازنة كبيرة، تعرضت إلى خسائر فادحة في كل الممتلكات، فنحتاج إلى أنه إقرار الموازنة وتأخير إقرار الموازنة سبب إعاقة لأن تكون التعويضات بصورة مستمرة وما تحتاجه هذه المدينة. وأيضا هذا التدقيق الأمني اللي ببعض الروتين اللي كذا نريد يخفف. ندعو إلى المسؤولين في بغداد، الحكومة العراقية في بغداد، أن تخفف التدقيق الأمني وإقرار الموازنة وإعطاء الموصل استحقاقها لما تعرضت له بكل طوائفه وبكل مكوناتها. تعرضت كل مكونات نينوى من كل المكونات الأطياف إلى خسائر، لأن الإرهاب لا دين له. أستاذ علي، كيف يمكن تعزيز حضور الدولة المدنية والمؤسسات الرسمية في نينوى لمنع أي فراغ تستغله الجماعات المتطرفة؟ الصراحة احنا دائما نأكد أنه لمن يسود القانون والأمن والاستقرار راح تتحقق العدالة. أولا تحقيق العدالة للمتضررين وإحقاق الحق وإعطاء الناس حقوقهم وما يحتاجونه، هذا يأكد على استقرار
الأمن والاستقرار لهذه المدينة التي تحب النظام والقانون واستقرار الأمن فيها. وهذه المدينة كلنا نعلم أنها هي متعايشة بكل طوائفها بكل مكوناتها، لما تحمله محافظة نينوى أنها عراق مصغر. هذه المدينة التي تحوي الأخوة الإزيدية والأخوة المسيحية والتركمان والشبك والصابئة والجرجرية والكيكية والكاكائية، كلهم متعايشون. إذا تحققت العدالة وتحقيق تعويض هؤلاء بما تضرروا به من أمور مادية ومعنوية واستتباب الأمن والقانون وتحقيق العدالة، كل هذا يؤدي إلى استقرار وإلى استقرار هذه المحافظة كما كانت عليه بالسابق. نعم بكل تأكيد أستاذ علي. من بعض اللحظات نحب نستذكر لحظات التحرير، ما هي أكثر المواقف التي بقت عالقة في ذاكرة حضرتك؟ والله يعني أنا حتى أكون يعني فرصة أنه أنا في عمليات التحرير أنا رجل مدني يعني، وكنت مهجر كما هجر كثير من أهل المدينة ومن كل مكوناتهم وطوائفهم، وأهل المدينة هجروا إلى الجنوب وإلى شمال العرب إقليم كردستان. كان أيضا لنا دور بعمليات التحرير، أنه أنا كنت قريب من عمليات التحرير في تحرير الموصل، وشاركنا أنا وناس مدنيون، حتى أننا كرمنا احنا افضل 20 شخصيه كرمت في تاريخ نينوى من خلال تقديم المساعدات والمعونات، من خلال اشتراك التكريم نال شخصيات عسكريه ومدنيه وسياسيه وقنوات فضائيه شاركت في عمليات من خلال المنظمات الدوليه والانسانيه التي ساهمت في المدينه. فكان لاشخاص، اود ان اذكر احد الاشخاص الذي استشهد هو ابو الملا ابراهيم ابو خليل، الذي قدم مساعدات من دهوك ومن اخوتنا في الاقليم كردستان ومن المناطق المجاورة، ودخلنا إلى مدينة الموصل لتوزيع مساعدات عينية من المنظمات، وقمنا بتوزيع هذه مع القوات الأمنية، ودخول القوات الأمنية إلى محافظة نينوى، ودخلنا عن طريق الحمدانية بداية عمليات التحرير. فكان دور لأهالي المدينة من كل الناس الشرفاء والوطنيين الذين يحبون مدينتهم تقديم مساعدات. فكنا قريبين من القوات الأمنية، وأنا كنت قريب حتى وصلت إلى الأخوة القادة العسكريين الأستاذ الساعدي والمرحوم فاضل برواري والقادة العسكريين الذين شاركوا وضحوا بدمائهم لتحرير هذه المدينة من براثن داعش الإرهابي. فكان مشاركة كل الوطنيين المخلصين، شاركنا وكنا قريبين من دخولنا لأول وهلة إلى المدينة في بداية التحرير في الساحل الأيسر، وأيضا كان لنا تواجد في هذه المدينة بتقديم هذه المساعدات اللي يستحقها أهلنا من دون منا، وهذا أقل ما يقدم لهذه المدينة التي ضحت، وإلى الشهداء إلى شهدائها وما تضحته من خسائر مادية ومعنوية. نعم. برأيك أستاذ، كيف يمكن نقل قصة النصر للأجيال الجديدة بعيدا عن الخطاب السياسي وبصورة إنسانية توثق التضحيات؟ الصراحة يعني احنا الإرهاب لما نتخلخل الإرهاب، عندما دخل الإرهاب إلى محافظة نينوى كان هناك انهيار سريع للقوات الأمنية في وقتها الصراحة، فتخلخل الإرهاب والمدينة أصبحت في حل من أمرها، لا قانون ولا أمن، وإنما هناك تهجير وقتل ونزوح آلاف العوائل إلى المحافظات القريبة. فهذا أدى إلى عدم استقرار المدينة، وأدى إلى تدهور الحالة الاقتصادية والإنسانية، وحتى المكونات في نينوى عندما كانت متآلفة متعايشة فيما بينها في من كل مكوناتها وأطيافها، اللي هذا التعايش في العراق المصغر اللي ذكرناه، أصبح للمدينة هناك وضع مزري للمدينة، وما تعرض له الأخوة في محافظة نينوى، وخاصة ما تعرض له الأخوة الأزيدية في المذبحة التي تعرضوا لها في سنجار والقرى المجاورة له في قرية كوجو وفي مناطق المجاورة من القرى، وما تعرض له من قتل وتشريب واغتصاب وما إلى ذلك، وأيضا المكونات الأخرى المسيحية والشبك والتركمان ما تعرضوا إليه لتهجير. هذا أدى إلى تفكك المجتمع في نينوى. فندعو أنه بعد أن شارك العراقيين قدموا تضحياتهم، والمشاركة الأولى هي للشهداء العراق الذين قدموا التضحيات في تحرير هذه المدينة، أصبحت المدينة أعادت إلى الحياة، تم بناء الجسور، تم بناء البنى التحتية، تم إعادة الحالة إلى المستشفيات ولكل ما تعرضت له. هذه إعادة
بناء نينوى وإعمارها ما قامت به حكومة بغداد بالإعمار. وفي محافظة نينوى على وجه الخصوص هناك إعادة البناء والإعمار وإعادة كل ما دمره الإرهاب. هذا يؤدي أنه ننطي رسالة أنه الأمن والتعاون والاستقرار والتعايش المجتمعي السلمي بين مكونات الشعب هذا يؤدي إلى استقرار. فهذه رسالة إلى شبابنا أن يكونون وطنيين متحابين، لا يجعلون الإرهاب أن يدخل ويتغلغل فيما بينهم، وإنما نكون وحدة واحدة من الشمال إلى الجنوب ومن الشرق إلى الغرب. نعم بكل تأكيد. أستاذ علي، سؤال أخير لحضرتك، شنو الأوليات المطلوبة حتى نشوف مدينة الموصل ونينوى بصورة أشمل أن تكون متعافية بالكامل في السنين القادمة؟ والله احنا دائما نتأمل ونطمح إلى المزيد. مثل ما ذكرت نطلب من المسؤولين في بغداد وفي أيضا في نينوى، المسؤولين من البرلمانيين والحكومة المحلية بشقيها التنفيذي والتشريعي أن يطالبون بحقوق نينوى، وأن نينوى تحتاج بإقرار موازنات أكثر من الموازنات السابقة كي تستعيد نينوى عافيتها. وإحنا نحتاج إلى بناء مستشفيات، نحتاج إلى مدارس، إلى جسور، إلى طرق، إلى خدمات، إلى رعاية المجتمع، إلى تحقيق عدالة اجتماعية في المجتمع. نينوى نتمنى أن تكون نينوى في المقدمة بتحقيق ما تصبو إليه، لأنها عانت من النزوح والتهجير والقتل والتشريد، فتستحق هذه المحافظة الكريمة حال المحافظات الأخرى أن تستعيد عافيتها بتخصيص موازنات أعلى، وأن يكون لنينوى الدور في هذا لإعادة بناها التحتية. والآن بدأت تستعيد نينوى مكانتها واستعادة عافيتها من خلال حملة الإعمار التي ظاهرة للعيان، وأصبحت في كل المحافظات ينظرون إلى هذه المدينة أنها مدينة محافظة، مدينة مدنية، مدينة تعمل بالقانون والأمن، وهي تكون مع العراق، لأن العراق كل العراقيين من القوات الأمنية والجيش والحشد وكل العشاء والبيشمركة اشتركوا في استتباب الأمن في هذه المحافظة. شكرا أستاذ علي عبو الحديدي مستشار مجلس النواب، وإن شاء الله الله يبعد عن الموصل وكل محافظات العراق أي شر طبعا، وتبقى كل المحافظات العراق مزدهرة وتعيش بالنعيم إن شاء الله. أكيد. أستاذ علي شكرا جزيلا لحضرتك، بوركت جهودكم والرحمة والخلود لكل شهدائنا الأبرار. آمين. شكرا جزيلا.